عمري 19 سنة. خلقت هنا. أنا الأخ الكبير، يعني. نعم. بحس في مسؤولية يعني عندي، شو ما طلب أخوي بجيب له، ما بنجيب football بنلعب شوي يعني، تراكتر بعلمه. بتعلمه؟ مين؟ أنو واحد؟ واحد اسمه قاسم أكبر، أصغر من عمره يمكن 16 سنة. بدي أقول لك يمكن عمره 6 سنين لليوم يعني. ما أخذت حرية. شو الحرية بالنسبة لك يعني؟ يعني حرية يعني لما أسرح مع الغنم يعني فيش يعني جيش يعني يردني، يعني بروح يعني بسرح واروح يعني، هاي حريتي. انت قاعد هون في بيتك بيجي جيب جيش يعطيك ورقة هيك ويقولوا لك في تدريب، أو بيقولوا لنا انزلوا من تحت، يعني كل الغنم بالعيلة يعني كل شيء بده ينزل تحت. انزلوا مثلا على الساعة 7 الصبح وارجعوا على الساعة 12:30، والدنيا شوبة يعني، كانوا في الصيف يعني أغلب الوقت يعني في الصيف بينزلونا تحت، ولما بتخلص التدريبات بيقولوا نرجع. هي يعني أصعب ذكريات يعني لما بسوي تدريبات في المنطقة. هي أصعب ذكرى يعني، شو بدك تحس يعني غير الموت.